بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طلبتم مني التنويع في وصفات إنبات فراغات الرأس وتكثيف الشعر، دائما طبعا بمواد طبيعية ومكوناتها تكون متوفرة في البيت. لدينا هنا وصفة رائعة جدا دائما بمكونات طبيعية، هي الشعير. لدينا الشعير والأرز. طبعا الشعير في هذه الوصفة له فوائد كثيرة جدا، طبعا فوائد صحية وفوائد جمالية. يدخل في تحضير الوصفات، وصفات العناية بالشعر والبشرة. سبق ووضعت وصفات للشعر وكذلك للبشرة. فوائده في هذه الوصفة له عدة فوائد. يعيد لون الشعر الطبيعي خصوصا لمن لديهم الشيب، لأنه يحتوي على عنصر النحاس الذي يزيد من نشاط الخلايا الملونة، وبالتالي يحفز إفراز مادة الميلانين. وطبعا يعمل على تحفيز نمو الشعر وإنبات الفراغات، كذلك يزيد طول الشعر لأنه يحتوي على نسبة مرتفعة جدا من المغذيات الطبيعية، منها مادة الثيامين والنياسين، حيث يمكن استخدامه في هذه الوصفة وبكل أمان ولجميع الأعمار. يعالج تساقط الشعر، يزيد كثافة الشعر لأنه يحتوي على كمية كبيرة من المعادن التي تعمل على إنتاج خلايا الدم الحمراء وتعزز الدورة الدموية في فروة الرأس. يمنح شعرك لمعانا ويظهر من أول استخدام، لأنه يحتوي على نسبة مرتفعة من الفيتامين بي. لذلك أنصح بإدخال الشعير في نظامنا الغذائي اليومي. كذلك يقوي نسيج الشعر الرفيع، إذا كانت شعرتك رفيعة يقوي نسيجها وبالتالي يزيد سماكة الشعر، ويقي شعرك من الإصابة بالتقصف نتيجة التعرض للعوامل الخارجية خصوصا في هذا الفصل. كذلك لدينا الأرز. سبق ووضعت كذلك وصفات بالأرز، والحمد لله نالت رضا الجميع لمن جربوها. طبعا يعمل على تنعيم الشعر ويرطبه، يخلص من تجعيد الشعر وهيشانه، كذلك يقوي بصيلات الشعر ويعمل على إنبات الفراغات. رهيب جدا الأرز في هذه الوصفة، يعني يقوم بتكملة للشعير، يزيل القشرة عن فروة الرأس، وكذلك يعمل على التخلص من تقصف الشعر. هذه هي الفوائد لكلا المكونين. طبعا دائما أذكر الفوائد ولا أخفيها عنكن. ونضع هذه المكونات في إناء، نضع عليه كأس من الماء العادي، ونضع المزيج فوق النار ليغلي لحوالي مدة 10 دقائق. بعد الغليان نتحصل على هذا السائل، نقوم بتصفيته. والمتبقي أفضل إطعامه للطيور، يكون أفضل، أو يطحن ويستخدم كمقشر لطيف وجميل لبشرة الوجه. لا يجب علينا أن نرمي النعمة. طريقة استخدام هذا السائل لإنبات الفراغات: نقوم بتوزيعه على الشعر جيدا مع التدليك لمدة 5 دقائق مع التركيز على أماكن الفراغات. نترك هذه الوصفة على الشعر مدة ساعة إلى ساعتين حسب درجة الفراغات، مع مراعاة تغطية الرأس بقبعة الحمام البلاستيكية ويفضل ذلك. وبعدها نقوم بغسل الشعر بالماء والشامبو المناسب لك، حبذا لو كان الشامبو طبيعي من بين الشامبوهات الطبيعية المتواجدة بالقناة.
طبعا يمكن تكرار هذه الوصفة قبل كل استحمام، كما يمكن كذلك المبيت بهذه الوصفة لمن ترغب بالمبيت بها حتى الصباح. عادي، لا ضرر أبدا، بالعكس ستكون النتيجة رائعة وسريعة. هذه الوصفة آمنة الاستخدام للحوامل والمرضعات والأطفال الصغار من عمر 5 سنوات فما فوق يمكن استخدام هذه الوصفة لهم وبكل أمان. كلها مواد طبيعية آمنة وليست لها أي أضرار جانبية. حتى الرجال يمكنهم استخدامها لإنبات الفراغات. إذا تبقى من هذه الوصفة يمكن الاحتفاظ بها في الثلاجة بعلبة محكمة الإغلاق صالحة الاستخدام لمدة أسبوع كامل. إلا إذا أحببت الاحتفاظ بها في المجمد يمكن تجميدها في علب فردية واستخدامها وبكل أمان، صالحة الاستخدام في المجمد لمدة 3 أشهر. بالأخير لا تنسوا الاشتراك بالقناة ومشاركة هذا الفيديو حتى تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.